وكما كتشوفوا الاخوان، هذه هي la tranche الاولى. ان شاء الله غادي تكون واجدة من هنا 2 mois، يعني شهرين الاخوان. هذا projet ديال ماكدو، كما كتشوفوا ماكدونالد اللي هو هذا. هذه la tranche الثانية الاخوان. عندك الصالون كما كتشوفوا هنايا، يعني la finition، عندهم finition غزاله ما شاء الله. الماء في الارض، ال comptoir، les placards ما شاء الله. la cuisine الاخوان كتمشي تريو، كتمشي بال plaque ولا haute الفران ديالها. وعندنا هنايا كيكون salle de bain اللي هو هذا، كيكون طالع من ال marbre من تحت حتى السقف كما كتشوفوا. وعندنا la chambre الاولى اللي هي هذه كما كتشوفوا، عندها بالكون كما كتشوفوا اللي هو هذا. la chambre الثانية هي هذه. يعني projet ان شاء الله غادي يكون واجد la livraison ديالو من هنا شهرين. وعندنا tranche الثانية اللي هي هادي en cours de construction، ان شاء الله غادي تكون واجدة من هنا العام. ثمن الاخوان كما قلت لكم ابتداء من 15000 درهم لل mètre carré. وراه projet غزال، كنعطيك l'emplacement، كنعطيك la finition وغزال. ومرحبا بكم الاخوان، واي تساؤل كيطرح في الاذهان ديالكم تواصلوا معنا عبر الارقام اللي كتظهر على الشاشه. وساعة سعيده، والسلام عليكم.